ما أتحمل من صدق بعد ما أتحمل وإذا أظل على هالحالة أنا يمكن أموت وما أطول من ذاك اليوم لهذا اليوم ما غفت عيني بدون ما تنزل دموعي وخلص الليل قهر وحزن ودموع وبكي وهموم وألم من ذاك اليوم لهذا اليوم وأنا أنتظر أي شي منك يوصلني وأنا أعرف أنا عايش بوهم بعد ما أتحمل وأريد أعترف وأعرف الكلام يجوز ما السمعه بس راح أعترف أعترف إنه أني بعدني لهسه أتذكرك وأتذكر حكينا وسوالفنا وأريد أعترف إنه أني قلبي يفز كل ما تليفوني يدق ويجي ببالي إنه أنت اللي دا تخابر تالي أتذكر هالشي مستحيل وجر حصرة أريد أعترف إنه أنا أقضي الليل كله أقرب مسجاتنا وكلامنا القديم وبكل لحظة تمر أنا أموت ألف مرة أريد أعترف إنه أنا صرت أشتاق هواي لصوتك صوتك إدمان تخيل صرت أسمع تسجيلات زمان من كنا نحكي أنا وياك لدرجة إنه أنا حفظت كل حكينا وصرت أحسد نفسي شلون كنت قبل أحكي وياك وهسه انحرمت من هالصوت واعترف ما كنت تعرف إنه فراقك هالقد صعب وإنه أنت مثل النفس بيه ومن تروح أختنق واعترف كل شي بحياتي يذكرني بيك هداياك وعطرك البعدة بهدومي ودفتر بي ذكرياتنا أبسط الأشياء بحياتي ممكن يذكرني بيك حتى شكلي من أشوفه بالمراية يذكرني بيك لأن كنت تحبه أعترف إنه أنا عاجز حتى أخونك أو أفكر بغيرك أعترف أني محتاجك حيل حيل محتاجك والليل اللي كنت كل يوم انتظره حتى احكي بيه وياك صرت هسه اخاف منه واتمناه ما يجي اجانا الليل يا قلبي حضر دموعك وابكي حبيبك هسه وي غيرك يسالف قاعد ويحكي يسالف قاعد ويحكي هذا الليل يا قلبي أنا وياك شو نسوي شي يطفيها فهمني نار فراق ليه